ومحمد احلش من تصير بالتيار. تحس روحك بنادم يختلف وضعه، بكل ديرة تطب تلقى لك بيها اخوان، ووادم بيها حظ وناسها الفزعة. شايف من يقول لك من ولدنا فلان وتطيح حلا لو قلبك مقطعة، واذا صدر شفت قلبك يرف عليه، وبمجرد ما تشوفه بروحك تزرعه. واذا عندك مصاب واجت كلها صقوره حلوة قبال اهلك راسك ترفعه. وشوف احنا الصغار وصرنا بالتيار، عشنا بشي صعب ما راح تتوقعه. دخلنا بساع بالنص ما بقينا نحوم، مثل جاهل يطب والناس متجمعه. دخلنا المكتب الواجب ندوره بروحه، بوقتها بودنا كلش نكبر بسرعة. ومن نلزم الواجب حيل چنا فلوس، بحيث سلاحنا من جفوفنا النقعة. ولو نطلب قبل ما كان عندنا سلاح، نطلبه وناخذه وللصبح والرجعة. وترى التيار يسوى والقالة وتغير حيل مشتبهين، والتيار بعده بهيبته ووضعه. وترى التيار يسوى وبإسلام كلافه ثقيلة، ولو مشت تمشي وتخر يرعى. بوادم سيوف تشوفهم بالضيج، تجي بوقت العرق ما دورت سمعة. اللي بيهم شيب هسه الصايرين كبار، اللي يجون بكل هدوء مرات للجمعة، الهسه اولادهم كبرى وهم تيار وجو نفس الوضع، مو كل من وضعه. شفت صدري قديم وقلت له ابنك ليش صدري بلا يشوف محمد يتبعه؟ قال لي الصدر مثل الودي لازم بزرت وياه. وفشل عد العرب من الود تقطع.